الرحمن الرحيم. السلام عليكم الزول فلا والميليسات كاهنات اي بيانفوني سور لا شين ميليسا كاهنة. اليوم وصفة حوت اسماك بواسون. واش نقولكم، لازم ندخلو يعني اطباق السمك ولا البواسون في لاكويزين تاعنا. اليوم ان شاء الله عندي هنا زوج انواع. حندير معكم ميرلون، دي بياس دو ميرلون او فوق، حيطيبوا على فابور من اروع ما يكون، بحيث تشوفوا كيفاش يشدوا الشكل تاعهم يعني ما يتفتتوا والو منهم. وراح نديرو كذلك سيبيا اون صوص بالرز. شكون اللي ما يحبش سيبيا اون صوص بالرز؟ الوغ هنا كيما راكم تشوفوا راني نقي في سيبيا. بون حنا عندنا لافونتاج الحمد لله كي نشريو سيبيا يعني ولاو لي فوندور دو بواسون ينقوه لنا، يعني الحق ينحوا لنا هذاك لو تيوب اللي فيه اللونغ، هذاك هو يعني الواعر. اما الباقي تجيبوها للدار تغسلوها مليح وتنحوا لها هذاك الجلد اللي يجي من الفوق، لانه هذاك الجلد هو اللي ما يخليش السيبيا تاعكم الطيب. نحيو الجلد نقوها بيان كوم يفو. هنا لازم نحيو تاعنا دوك تشوفوا معايا نحيو العينين تاع السيبيا، لانه يعني سي لا سول بارتي كي ني با كوميستيبل في هذا لو بواسون، يعني غير صالحه للاستهلاك. نحيو العينين ويبقى لنا لو باك تاع الحبار ولا لو باك تاع هاد السيبيا. شوفوا هو كاين ان ترو في الوسط، تضغطوا عليه حاولك ترو يابس، ضغطوا عليه يخرج لكم هذاك لو باك ولا هذاك المنقار. بون انا هنا في هذه الحبه ما لقيتوش، ابارامون راه نحاه يعني بائع السمك. دوك هاي كاينه اون اوتر بياس، دوك نوري لكم تشوفوا هذاك لو باك. هاي لك هذه الحفره اللي في الوسط، تضغطوا برك شوفوا واش يخرج منها هذاك هو المنقار ولا الاسنان اللي ياكل بهم ولا تاكل بهم السيبيا. هذا مكان الباقي يتغسل كلش، تنحى هذيك الجلده كما قلت لكم، ومن بعد نبداو نقطعوا كامل السيبيا تاعنا كامل واش بقى فيها نقطعوها بهذه الطريقه. يعني هذه سي لا بارتي لا بلو نوبل في السيبيا، يعني الراس تاعها اللي هو يعني اللحم تاعو بنين بزاف، وهو صحيح ماده شويه تاعو لزجه يعني ساكليس في اليدين، لكن اون فوا تنحو الجلد خلاص. الوغ السيبيا كما تعرفوا شويه تاخذ لنا الوقت في الطياب، ماشي مليح نمرقوها ومن بعد تنشف لنا نلقاوها مازال ما طابتش نزيدو نمرقوها تجي صامطه. لهذا جو كونساي ديروا كيما انا نطيبها في لا كوكوت مينوت، يعني كي نغلق عليها ما نزيدش نعاود نفتح عليها غير الا باش نطفي، يعني ما نزيد لها حتى قطره ما. الوغ حطيت شويه زيت ان بو دويل في لا كوكوت يسخن ونزلت عليه لي مورسو تاع السيبيا. اكيد راح نخليهم ينشفوا شويه في هذاك الزيت. نزيدوا عليهم ان بون بوكي تاع الثوم ولا دولاي، يعني دي غوزداي يكونوا ملاح. السيبيا ولا السمك جينيرالمون يحب الثوم ما يحبش البصل، ما يجيش فيها البصل. دونك سكرفشت عليها كلكو غوزداي، وحطيت هنا العكري ولا لو بيموندو او البابريكا، تقدروا ديروا هنا فلفل عكري حار تانا تجي بنينه. وحطيت الكمون شويه فقط تاع الفلفل الكحل لكن ما تكتروش. عندي هنا دي في دو لوريي ولا اوراق الرمد فوالا. واش تحب السيبيا هذا واش تحب نزيدوا لها لا طوماط فريش. هنا عندي زوج حبيبات طوماطيش طيبين مليح، سكرفشتهم نحيت لهم القشره تاعهم وسكرفشتهم رحيتهم وزدتهم على السيبيا باش يعني تعطيني اون صوص بنينه خاطره. والسيبيا يعني اون صوص تحب المرقه تكون حميمره وتكون يعني ثقيله وخاطره. تحب انا شويه تاع الزعتر، هنا حطيت لها الزعتر اللي هو لوريغانو يجي هايل في هذا الطبق. وتحب لو تان ولا الزعتره. دونك نتوما اللي عندكم، اذا كان عندكم فيه زوج كيما انا ديروا شويه والا في غالب الاحيان ديروا شويه تاع زعتره ولا لو تان سكرفجوه بين يديكم. وزيدوا اون بون كويير دو طوماط كونسونطري ولا طوماط كونسيرف، طوماطيش المعلبه ديروا مغرفه ولا مغرفه ونص، مهم باش تجيكم مرقه شابه وتجيكم خضره. كما راكم تشوفوا مازالني نقلي توجور، يعني نعطيها وقت شباب. نزيد لها كميه تاع حشيش مقطفه ولا الكزبر ولا الدبشه ولا لا كورياندر راني قلتها لكم كامل اللغات. وهنا عندي شللت هذاك الكاس اللي كان فيه طوماطيش، شست له قطره ما برك باش ما تشدليش لانه فيها كميه تاع الثوم. وهنا يعني الروائح واش نحكي لكم البنات، ريحه هايله. هنا كما راكم تشوفوا ديروا مغرفه بالشي معمره تاع الخل.
هذه سي اون استيوس تاع الخل اللي تخلي السيبيا تاعكم يعني طيب لكم زبده ما تعصعصش في الطياب تاعها، وطيب لكم رايحين تلاحظوا انها طيب لكم يعني من اول مره. هنا الماء يغلي، اكيد لازم نمرقوها افيك دو لو بويونت، ما نكتروش بزاف لانه حنطيبوها في لا كوكوت مينوت. لهذا حنغلق عليها وغير ترفد الغليه. هاد السيبيا نغلق عليها غير ترفد الغليه، نقص عليها كومبليتمون ونخليها حوالي 25 دقيقه تكون واجده. الوغ البنات جو في اكومباني السيبيا تاعنا، قلنا حنديروها بالرز، صح ندير لها جوري بيلاف اللي خدمته معاكم شحال من مره وفرحتوني وفرحوني تعليقاتكم. الحمد لله انه يعني تنحت لكم العقده تاع الارز وتطيبوه يعني بكل راحه صحتكم. الوغ هنا حنعاود نذكر بوصفه الارز بيلاف. هنا عندي درت شويه تاع زبده، حوالي 2 معالق كبار، وعندي هنا كيلة تاع الرز المفور ولا لو ري ايتوفي اللي شللته مليح في الماء، جو لي رانسي او موان 5 مينوت. وباش يجيكم الرز ايتوفي يعني تروح منه هذيك الريحه، لانه معروف انه فيه شويه ريحه هكا ماشي محبوبه، نسكرجوا له 2 سنينات تاع الثوم، خاصه انه هاد لو بواسون هاد لو ري حيمشي مع لو بواسون، يعني الثوم حيزيد يعطيله طعم شباب. فوالا هنا نبدا نحمص ونحمص ونحمص، يعني ناخذ له وقت شباب حتى نحس انه الرز تاعي راهو يابس، يعني بدا يبس معايا، صافي دير خدا وقت منيح في التحماص. فوالا شوفوا كيفاش بدا يبس هنايا. هنا الكيله اللي كيلت بها الرز نكيل بها 2 كيلات ونص تاع الماء، يعني بور اون ميزور دو ري 2 ميزور اي دمي دو. وهنا دو بريفيرونس دو فون، يعني يكون عندكم مرق تاع لحوم من قبل، مرق دجاج ولا مرق سمك، حيعطيكم ان تري بون ريزولتا اونكور ميور كو يعني لو ديروه فقط بالماء. نخليه لما يرفد الغليه هكذا، غير يرفد الغليه نقص عليه ابتي فو ونغطي عليه ونخليه حتى ينشف تماما. راح نشوفوه من بعد. هنا راح نجوز معكم لوصفه الميرلون اللي بزاف يعني يخافوا يطيبوه لانه تري سنسيبل ويتهرى يعني يدقدق كامل. هنا عندي غرفيه درت فيها سنينات تاع الثوم، هرستهم ودرت لهم شويه تاع الكمون ودرت الملح وحطيت زيت الزيتون ان بو دويل دوليف. تقدروا تستغنوا على زيت الزيتون وديروا زيت عادي، كميه تاع المعدنوس ولا لو بيرسيل. فوالا هاي ليك هذه هي الخلطه اللي حنزيد نصر عليها حبيبات تاع القارص. فوالا ونزيد عليها كميه من الخل، لو فينيغر اللي يعطيني لو بواسون ان تري بون غو، خاصه يعني اذا كان فينيغر يكون قوي شويه. فوالا خلطت هذه الخلطه وفرشت في بابي كويسون في ان مول ولا يعني سنيوه اللي تروح للفرن، وفرشت عليها ورق الطهي. لازم هنا لازم نتاكد انه لازم يكون بابي كويسون، لانه بابي كويسون هو اللي ما يخليش الحوت تاعكم يلصق لكم كي تجو ترفدوه. تقدروا ما نزيدو تدهنوه بالزبده. ومن بعد حطيت لي بياس تاعي تاع الميرلون وعمرت لهم لافاس تاعهم بهذاك الخليط، واللي بقى زدت حطيته عليهم من الفوق يعني باش يجوني بنان من الفوق ومن برا. الوصفه ما كاش اسهل منها صدقوني، يعني ما كوش حتخسروا لي بياس تاعكم، حيجوكم بزاف بنان. الميرلون يحب دو بور ولا زبده، حطوا عليه قطعه تاع زبده باش يعطيكم اون بيتيت صوص مونيير من اروع ما يكون. هذا واش ندير في هذا البواسون، لانه بواسون يعني تري سنسيبل، ما نزيدولو ولا قطره ما والا راح يدقدق في الطياب. غطيته ودخلته للفرن. هنا رانا نشوفوا الرز بعد ما نشف، شوفوا يعني بفرشات نستعملها نتاكد انه ما بقات ولا قطره ما، نحركه مليح من تحت الفوق ونطفي عليه ونغطي عليه ونخليه يزيد يكمل طياب في البخار. سيبيا تاعنا البنات صدقوني بعد 30 دقيقة هاي ليك على النار قليلة. شوفوها كيفاش نلقاها، يعني كو شفتوا المرقة ما تنقصش بزاف وتجي خاطرة، تجي بزاف بنينة. فوالا اون بون صوص تاع سيبيا اللي حنقدموها مع جوري بيلاف. في الاخير ست عليه رشه تاع الحشيش كما قلت لكم، لا كوريوندر اللي تحب بزاف السيبيا تحب لا كوريوندر. وهنا نرفد لكم شويه باش تشوفوا الخطوريه تاع لاصوص، وباش تشوفوا تانا السيبيا شوفوا كيفاش تجي طريه.
هاي لك يعني كي ندخل الموس فيها يدخل بكل سهولة، تتقسم، جات طرية زبدة حبق يا البنات يعني. وهذاك القطرة تاع الخل اللي زدتها عندها دور كبير. الحوت تاعنا هاوليك شوفوا كيفاش هنا، صدقوني بعد 4 ساعة هاوليك يعني كان طاب، وشفتوا العصوص اللي خرجت منه. فوالا من هذيك يعني التوابل اللي حطيتها والزبدة. وفي الاخر الطبق تاعنا راهو حاضر، سيبيا بالرز، سيبيا انصوص بالرز، من اروع ما يكون، شهي يعني تقتل في البنة، شهي تكون في الجنة ان شاء الله البنات. السيبيا راهي متوفرة في الاسواق، هذه سيبيا يعني فريشكا كما شفتوها، ما فيها والو، كي يعني نقصوا شويه من المصروف تاعنا يعني ما نحرموش صحتنا وما نحرموش صحه ولادنا من هاد اللحوم. يعني ماشي الماكله غير لحوم حمراء او لا، لازم ناكلهم بواسون يعني بثمن معقول، نقدروا نشرو بواسون. فوالا وشوفوا معايا الميغلون كيفاش جا، يعني كيما حطيناه كيما نلقاوه، حبه ما تدقدق وحبه ما تخسر. رافقوا لي بواسون تاعكم بسلطه يعني صحيه، ما كاش كيما لا سالاد فيرت. دو لا ليتي مع شويه طوماطيش، شويه لي غادي، زيتون، والبركه تاع ربي. واش نقولوا يعني الله يكثر الخير. ونتمنى ان شاء الله انه يكون اطباق اليوم عجبتكم. ما تنسوش العصرة تاع القارص البنات، وشوفوا الميغلون كيفاش جانا، شوفوا السيبيا كيفاش جاتنا. كاينه اون بياس فتحتها لكم باش تشوفوا لداخل الميغلون كيفاش يجي طايب، يجي فويتي، يجي يعني كل طبقه باينه كيفاش مفرقه على الاخرى. طيب على فابور، سي ان بلا دييتيتيك، طبق صحي طيب غير بالبخار، ما فيه لا قليان لا زيت لا حتى حاجه. العصرة تاع القارص نأكد عليها ما تنسوهاش البنات. نقول لكم تهلاو في روحتكم، على بروشين ان شاء الله. شكرا شكرا على كامل التعليقات اللي راني نتلقاها، وندير كامل مجهودي باش ما نطولش عليكم. تهلاو في روحتكم، سلام سلام.